فايتين صور تكريسة رمضان بدار سريجة. احكي شو رايك برمضان هي السنة وشلون لاقي الوضع؟ والله رواق الوضع، والله احسن من هيك ما في، يعني ما شاء الله على الاجواء، يعني وسوق فرحة العالم. ايه والله فرحة لا توصف، فرحة العالم توصف والله الفرحة لا توصف، يعني لك الضحكة بوجوه العالم. ايه والله الله يديم بكفي خلصنا من الجيش. يا امين يا والله احسن شيء هي. كان عليك يعني هلا انت المفروض مثل هالسنة تعاني ربك، حتى انا كان هلا سحبي. والله الله وفقنا وخلصنا منه، الله لا يوفقه. الله لا يبارك، الله يبارك، ان شاء الله ربي بيرزقكم. الله يكرمك. واحد من افضل الافران المعروف بباب سريجة. نص كيلو ب 10، نص كيلو ب 10، 10000، طبعا 20 ب 10. ما انا قلت لها عم تحكي تعال صورك انت، تعال له. الفرح اللي بالسوق شو وضعه؟ العالم شلون ملاقي؟ شلون فرحة العالم؟ شلون هالرمضان هاي السنة؟ والله على الشمشوم كلهم يعني مروقين. ان شاء الله ربي بيرزقكم. الله يسلمك. الحمد لله. ايه والله. حجي هي السنة أحسن سنة من 50 سنة. لا مو من 50، بلا من 50 سنة. لا لا حجي هلا هي أحلى سنة، هي أحلى سنة الله وكيله. حلو، هذا حساب ثاني. ايه قصة ثانية. هذا فرج، فرج عنا وعن هالشباب الطيبة. ايه والله. يعزك يا شاب، الله يعزك يا شاب. ان شاء الله ربي بيرزقكم. وصلي على رسول الله وليحيى قلبي ذكر الله ولا اله الا الله. صلي على النبي، اللهم صل على النبي. ان شاء الله ربي بيرزقكم. اغلب العالم اللي عم تاخذ شو هلا مشان السحور؟ اغلب شو عم ياخذوا؟ لبنه، جبنه، شو؟ لبنه، جبنه، جدا يعني صح لنا قدامهم. دخيل ربك. فرقت معكم الاسعار؟ الاسعار قديش فرقت؟ نص نص. الحمد لله. الحمد لله. فراج هي السنة فراج حجي. شلون سحوره؟ ما بيقبل بلا زيتون. سحورك ما بيقبل غير من عنا. سحورك ما بيقبل الا بزيتون، يلا على الزيتون، يلا على الزيتون، زيتون مشوي، زيتون محشي. سقط الاحوال ونزلت الاسعار. كل عام وانتم بخير. بخير يا رب. الله يجبر بخاطركم، وانت كمان قول لهم رمضان كريم. قول لهم رمضان كريم. رمضان كريم. ان شاء الله كل عام وانتم بخير. انت شو بدك تحكي؟ انت شلون ملاقي رمضان هي السنة؟ معلم شوفت عينك، شو شايف انت؟ في عجقه ولا ما في عجقه؟ هذاك رمضان ما كان في عجقه، هلا في عجقه وفي رزق الحمد لله، ويعني وفيه خير اكثر من خير تبع رمضان هذا. الحمد لله، كله هو دائما رمضان خير. خير بس دائماً. هي السنة احسن. هي السنة احسن. انت ارتحت؟ انا ارتحت. والشباب كلها ارتاحت، ليش؟ ما عاد في جيش. ما عاد في جيش. يعني مو لانه ما عاد في جيش يعني نحمي الدولاب، بقى علينا نحن نروح نخدم الزام. طبعا. هي الفكرة يعني. يعني نحن كانت عندنا اياها، هذا موضوع جدا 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 سيء. كان المفروض انه مثلا يتاخر بالجامعة مدري كم سنة مشان ما يروح على الجيش، لانه عرفان هو بالاول عن اخر عم يدافع عن حدا ظالم. تمام؟ طبعا. وهذا الشيء بيجمع عليه كل العالم. ما فرق سعر التمر من السنة الماضية لهلا، ما هيك؟ فرق ايه؟ قد ايه؟ فرق يعني بالكيلو، كيلو هلا هذا مثلا كان حقه 150. ايه. حقه حقه 65. بس هذا التمر ممتاز. بس 150 السنة الماضية. كان 150. يعني قديش فرق؟ فرق تقريبا شيء 85000. السلام عليكم. وعليكم السلام. تعي كل عام وانتم بخير قولي لهم. كل عام وانتم بخير باي. رمضان كريم. احلى وضع، احلى سوريا. ايه. هذا خلاص السعودي كان حقه هذاك رمضان 35، اليوم حقه 22. تمام. رمضان كريم. جمهور المدينة. عم بخير. رمضان كريم. لك ليش وقفت صراخ؟ مضاع رزقك. مضاع رزقك، شو بك خجلت؟ خلص درت الكاميرا ها؟ جمهور المدينة. الله يرزقك. اليوم 20. ثورك بس لهم رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. رمضان. شو؟ رمضان كريم. كل عام وانتم بخير. فينا خمسة. الوبي على الوبر، يلا بخمسة. خمسة. يلا خمسة خمسة. لك هون بخمسة. أصلية حلوة. كلها ب10 شكلها. يلا خمسة خمسة. خمسة حلوة، خمسة. لك بخمسة.